السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا الفيديو مخصص للتلاميذ اللي هذا العام التحقوا بسنة أولى بكالوريا. كتعرفوا أنه التلاميذ ديال سنة أولى بكالوريا متابعين بالامتحان الجهوي. بغيت في هذا الفيديو نقدم لهم البروغرام اللي كاين في الفرنسية. قبل هذا اللي مازال ما اشتركش يشترك في القناة يفعل الجرس باش يوصلو الجديد. اذا بالنسبة لهذا البروغرام، اذا هنايا غادي نعرفوا شنو هو البروغرام ديال السنة أولى بكالوريا. Les cours, les analyses, les résumés, les personnages, les examens régionaux. Alors, أول موديول هو الموديول ديال la boîte à merveilles، يعني المؤلفات ديال أحمد الصفراوي. المؤلف ديال Le dernier jour d'un condamné de Victor Hugo. كاين لو موديول الثالث ديال جون أنويل هو أنتيغون، يعني كاين دو رومون et une pièce de théâtre. 3 موديول في العام كامل. هاد المؤلفات كيصاحبهم دي زوتي دو لونغ اللي خصنا نعرفوهم شنو هما هاد لي زوتي دو لونغ. اذا كاين لي زوتي دو لونغ شنو فيهم دابور لا typologie textuelle، يعني لي تيب دو تكست، واش ناراتيف، ديسكريبتيف، ارغيومونتاتيف اكسيتيرا. ثانيا لينونسياسيون، شنو كتعني لينونسياسيون؟ يعني qui parle, à qui, où, quand, etc. Ensuite, شنو هو le récit، شنو هو les discours، يعني الفرق بين la narration et le dialogue. من بعد كاين les discours rapportés، كاين le discours direct، les discours indirects. من بعد عندنا لو شون ليكسيكال. شنو هو لو شون ليكسيكال؟ الحقل الدلالي. نعرفوا شنو هو لو شون ليكسيكال؟ لي فيغور دو ستيل، يعني الاساليب البلاغيه، كمثال مثلا لا كومباريزون، ليبربول، لا ميتافور، لا بيرسونيفيكاسيون. كلشي هادشي خصنا نعرفوه في هذا البروغرام. انسويت كاين لي روجيستر ليتيرير، يعني واش ليريك، تراجيك، باتيتيك اكسيتيرا. من بعد كاين شنو هي لا فوكاليزاسيون ولا لو بوين دو فيو، يعني selon quel point de vue le texte est raconté. شكون اللي كي راكونتي هذاك لو تكست. لا موداليزاسيون ولا سوبجيكتيفيتي، يعني فين كتبان لا موداليزاسيون لا سوبجيكتيفيتي ديال لوتور في التكست ديالو. من بعد لي نيفو دو لونغ، يعني ou ce qu'on appelle les registres de langue, comme familier, le courant, le soutenu. من بعد كاين شنو هي لا فراز كومبلكس. خصنا نعرفو شنو هي لا فراز كومبلكس، لا كورديناسيون، لا سوبورديناسيون. اذا من بعد نشوفو شنو اون ديتاي شنو كاين في لو موديول 1. شنو خصنا نعرفو في الموديول 1 في لا بوت ا ميرفي ديال احمد الصفراوي. الوغ كاين خصنا نعرفو لا بيوغرافي دو لوتور، خصنا نعرفو لا ليتيراتور، شنو هي ليتيراتور مغربين ديكسبرسيون فرونسيز، شنو هو لو جونر دو لوفر، l'autobiographie, les personnages, les thèmes, les tons, la boîte à merveille, une étude ethnographique, ethnographique, le résumé des chapitres, un questionnaire global sur l'œuvre. Alors, le module 2, je nous fais le module 2, le dernier jour d'un condamné, la biographie de l'auteur, le genre littéraire dialogue, les personnages, les thèmes, يعني les sujets traités dans cette œuvre, le narrateur, les temps employés, la fiche de lecture, résumé des chapitres de l'œuvre, questionnaire global sur l'œuvre.
Alors, في le module 3, Antigone, ديال جون أنوير، سنعرفوا أيضا la biographie de l'auteur, le genre littéraire, la tragédie classique. شنو هي tragédie classique؟ شنو هي tragédie moderne؟ شنو العلاقة بين سوفوكل et أنويل؟ l'originalité ديال أنويل، يعني باش تميز على سوفوكل. le contexte historique de la pièce d'Antigone، يعني الإطار التاريخي ديال فاش جات فيه هاد لا بيس دونتيغون. لو ميت، أسطورة ديال أوديبوس نعرفوها. لي بيرسوناج، وعاد في الأخير لو ريزومي ديتايي دو لوفغ. إذا إلا بغيتو تشاركوا في هاد القناة باش تتبعوا معايا هاد الدروس، مرحبا بكم وحظ سعيد.